وصدقت إنك مرفوض. تاني فخ، التفكير الكارثي. واحدة جوزها متعود يرجع من الشغل 6:30، النهاردة الساعة بقت 7 وهو لسه ما جاش. بدل ما تقول الطريق زحمة، دماغها على طول أكيد عمل حادثة، أو يمكن زهق مني ومش عايز يرجع البيت. تقعد تسرح في السيناريوهات وتتوتر وتعيط، وبعد نص ساعة يدخل البيت يقول لها آسف يا حبيبتي الطريق واقف. هي تكون استهلكت أعصابها كلها على لا شيء. تالت فخ، التعميم المبالغ فيه. شاب قدم في شغل وما اتقبلش، يرجع البيت يقول واضح إني ما عنديش أي كفاءة، أنا عمري ما هنجح، رغم إن اللي حصل مجرد تجربة واحدة، مش تعريف لمستقبله كله. يمكن الشركة دي مش مناسبة أو كانوا محتاجين خبرة أكتر، لكن هو عمم، أنا فاشل في كل حاجة. رابع فخ، التفكير بالأبيض أو الأسود. بنت في المدرسة طول الترم بتذاكر بجد وفي الآخر جابت 5